أرنب أرنب مغرور مرة شاف السلحفاة، قال له صباح النور كيفك؟ قالت له صباح. أرنب أرنب مغرور مغرور مرة شاف السلحفاة، قال له صباح النور كيفك؟ قالت له صباح. قال له شو رأيك نعمل أنا وياكي سباق، واللي بيكون الأول يبقى بالمهارة. فقالت ما عندي مانع، يلا نبدأ يا أرنب، رح أجتهد وأتابع وأوصل قبلك يا حبوب. صار يضحك هالأرنب ها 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 ها، بدأوا السباق الأصعب وبسرعة بعد عنها. شاف حاله سبقها شوية، قال خليني أنام، نام نومي هنية، والسلحفاة صارت قدام. شدت حيلها السلحفاة وبسرعة كبيرة مشت، قطعت كل المسافة من قبل الأرنب وصلت. لما صحي صار يتطلع لورا وما شافها بتمشي، فكرها لسه بعيدة وكمل دربه متمشي. وتفاجأ منها الأرنب، قال وعيونه تدمع، مستحيل انها تغلب، أنا اللي منها أسرع. بيكفي غرور بيكفي، السرعة ما بتكفي، لا تستخف بحدا، قوي على طول ما في. عيش بحياتك بسيط وعندك إرادة ونشيط، لا تتكاسل وتأجل والنجاح بده تخطيط. عيش بحياتك بسيط وعندك إرادة ونشيط، لا تتكاسل وتأجل والنجاح بده تخطيط. صار يضحك هالأرنب ها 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 ها، بدأوا السباق الأصعب وبسرعة بعد عنها. شاف حاله سبقها شوية، قال خليني أنام، نام نومي هنية، والسلحفاة صارت قدام.